بالفيديو هذا راح أعلمك الخطوات لإنشاء توقيع لبريدك الإلكتروني وكيفية حل مشكلة الخطأ مع التواقيع الطويلة. بعد تسجيل الدخول إلى حسابك فوق على اليسار اضغط على الإعدادات، وبعدها اضغط على ثالث اختيار اللي هو الإعدادات، وانزل تحت لين تلاقي خانة التوقيع، وبالفراغ هذا تقدر تضيف التوقيع اللي تبيه مثل ما انتم شايفين، وبعدها تنزل لآخر الصفحة وتضغط على حفظ التغييرات، ومثل ما انتم شايفين كل ما انشأت رسالة جديدة راح يكون التوقيع موجود. وفي الجزء الثاني من الفيديو راح أعلمك الخطوات إذا طلعت لك الرسالة أن توقيعك طويل ولازم يتغير بدون لا تغيره. بعد ما تصمم توقيعك ترسلها إلى نفسك مثل ما انتم شايفين بالفيديو. بعد ما تنسخ التوقيع وتروح تلصقه في مكان التوقيع راح تطلع لكم رسالة ان التوقيع طويل ولازم يتغير، ولكن حل المشكلة سهلة. كل اللي عليك تسويه انك تروح على البريد اللي فيه التوقيع وتضغط الرد على البريد، وتضغط على الثلاث نقاط تحت على اليمين، وراح يطلع لك التوقيع مرة ثانية. هني تنسخ التوقيع وتلصقه في خانة التوقيع مثل ما انتم شايفين بالفيديو. وبعد ما تلصق التوقيع تنزل لآخر الصفحة وتضغط على حفظ التغييرات، وكذي تكون خالص وحفظت توقيعك اللي بالبداية طلبوا منك انك تغيره.